سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس. جيتكم اليوم فيديو جديده. جيت نتقاسم معكم واحد المفاجاه اللي عملتها للزوج ديالي بمناسبه عيد الميلاد ديالو. هاد المفاجاه هذه بسيطه جدا، يعني ماشي شي حاجه كبيره، انا غير بغيت نتقاسمها معكم، نخليكم تكتشفوها. الا بغيتوا تشوفوا معايا الفيديو كامل بقاو معايا. كيف ما كتشوفوا هذه هي الطبيله ديالي ديال عيد الميلاد. يعني هذا هو الديكور اللي درته ليها، ديكور بسيط جدا. يعني تعمدت انني ما ندير شي حاجه اللي شارجي بزاف، ما كيعجبنيش يعني الطبله اولا المائده تكون شارجي بزاف. داكشي علاش كانت كيف ما كتشوفوا هكذا بسيطه جدا. هنايا البنات كنت كومونديت من عند هذيك السيده اللي صوبت ليا لا طارت ديال عيد الميلاد. كومونديت من عندها هاد لي ميني كيش بالدجاج وبالفرomاج بطبيعه الحال، وكومونديت من عندها دي ميني بيتزا حتى هما بالفرomاج وبالطون. صراحه بيني وبينكم انا هادشي كنت غادي نصاوبو لراسي، ولكن ما بقى لياش الوقت تماما مع الخدمه ومع دركني الوقت، يعني ضروري بغيت نقدم هذاك الشيء في يوم عيد الميلاد. داكشي علاش اضطريت انني يعني نكومونديه من عند السيده، وهي بطبيعه الحال ديما كتحمر ليا وجهي، يعني ديما عندها تبارك الله خدمه ديالها زوينه. وصافي خديتهم هنايا عملتهم في هذا التفصيل هذا، يعني بطريقه بسيطه جدا كيف ما كتشوفوا. وهنايا كومونديت من عندها حتى لي كاب كيك بلا موس بلانش كيف ما كتشوفوا وبالشوكولات، وكومونديت لي مادلين بلا بات سكري من الفوق كيف ما كتشوفوا، حتى هما عجبوني وكومونديتهم من عندها. ويعني داكشي ديال الناس الكبار ماشي ديال الدراري الصغار، يعني بطبيعه الحال ما غاديش ندير هذاك الشيء بحال ديال الوليدات الصغار. كومونديت غير باش انني نزوق الطبيله ديالي يجي عليها يعني واحد الشكل اللي هو زوين واللي بسيط كيف ما قلت لكم، وفي نفس الوقت يكون شكل راقي. هذا هو الشكل ديال لي كاب كيك وديال المادلين. وهذه هي لا طارت كلاسي اللي حتى هي يعني كومونديت من عند نفس السيده، قلت لها تعملها لي هكذا على شكل قلب، وعملتها ليا وعجبتني. يعني الشكل ديالها زوين بزاف، وحتى المذاق ديالها رائع تبارك الله عليها. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال يعني المائده اولا الطبله ديال عيد الميلاد. كما قلت لكم شكل بسيط جدا. خديت اون ناب يعني واحد غطاء المائده اللي عندي في اللون الابيض، عملته هكذا من الفوق. خديت دي نابخون عندي في الاحمر، عملتهم على الطول كيف ما كتشوفوا. ومن بعد خديت دي سيرفيات حتى هما في اللون الاحمر، وصوبتهم يعني على شكل فراشه، عقدتهم بهذاك لو ريبون او الشريط الابيض. وخديت شميعات حتى جوج من هذه الجهه ديالي وجوج من الجهه ديال الزوج ديالي. وكما كتشوفوا الشوكه والسكين والكيسان ديال العصير حتى هما خديت ان ريبون او شريط احمر وعملته من الفوق هكذا بهذاك الشكل، حتى هو عملته على شكل فراشه.
ومن بعد جبت واحد الوريضه في اللون الاحمر اللي هكذايا، حيدت الورقات ديالها وحطيتهم بهذاك الشكل يعني العشوائي فوق المائده. وكان هذا هو الشكل النهائي. كيف ما قلت لكم انا تعمدت ما نعملش شي حاجه اللي شارجي بزاف او لا اكل لي بزاف او لا ندير في نفس الوقت الحلوه معها العشاء ونخلط كل شيء. ما بغيتش، يعني اقتصرت على هذا الشكل هذا اللي هو بسيط واللي يعني عجب الزوج ديالي وعجبته المفاجاه اللي عملت ليه. يعني الصراحه كان فرحان بها، ويعني كانت شي حاجه بسيطه اللي انا عملتها واللي انا فرحتني. نتمنى ان هذه المفاجاه اللي عملت الزوج ديالي تكون عجبتكم وخديتوا فكره صغيره. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش، خصوصا بالنسبه للاخوات الجديدات اللي اول مره يشوفوا القناه، ما تنساوش انكم تشتركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك، وكذلك تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبالنسبه للاخوات الوفيات للقناه ما تنساوش تخليوا لي بطبيعه الحال الاسئله والتعليقات واللايك ديالكم. والى حدود ذلك كنتمنى لكم امسيه طيبه.